السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اجلس يا أخي. شكرا شكرا. أخي هل تقرأ في هذا الكتاب؟ أقرأ قصة أم معبد. طيب حسن أخي بين لي قصة أم معبد. بلى أقول. قالت أم معبد أن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم رأيت رجلا ظاهر الوداء أبلج الوجه حسن الخلق لم تعبه ثجلة ولم تزريه صغلة في عينيه دعج وفي أشفاره وطف وفي صوته سهل وفي عنقه سطع وفي لحيته كثاثة أحول أكهل أزج أكرا إن صمت فعليه الوقار وإن تكلم سماه وعلاه البهاء أجمل الناس وأبهاه من بعيد وأحسنه وأجمله من قريب حلو المنطق فصل لا نظر ولا حذر كأن منطقه خرسات نزم يتحدر ربعة لا تشنأه من طول ولا تقتحمه عين من قصر غصن بين غصنين فهو أنذر الثلاثة منظرا وأحسنهم قدرا له رفقاء يحفون به إن قال استمعوا لقولي وإن أمر تبادروا إلى أمري محفوظ محشود لا آبس. شكرا جزيلا. زاد إيمان من قصة أم معبد. الحمد لله. يمنع الله في قلوبنا حب رسوله. آمين ثم آمين.